صقار ولا شو تسمونه اللي مال الصقور؟ صقار؟ صقار، إيه. صقار، إيه. لا، واضح صقاره ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الرحمن، هذا مال اللي يبيع صقور شيء وايد قوي. مرة يقولون بايعين صقر 200 ألف دينار، ما شاء الله. يعني أنا أدري ناس عندها اهتمامات مختلفة وكذي، بس 200 ألف دينار عشان صقر، هو يروح يجيب من شنو فريسة، يروح أنت أرخص. اتوقع حتى الصقر نفسه مو مقتنع بالموضوع، يدري ان الموضوع فيه فسفسه، فيقوم هو ياخذ ال 200 الف الصقر، بالباطن يعطي حق صقر ثاني عادي يصيد له. زين، يعني حتى لو شكله حلو، بس الموضوع كله ياخذ كم؟ 10 ثواني. والله شكله حلو، بس انتهى الموضوع. 200 الف. يعني واحد يقول يشتري صقر ب 200 الف يصيد ارانب دينار ربع، يروح يشتري ارانب من سوق اليمعة وخلاص. بعد تشتري واحد يطير. اعطني 350 دينار الحين، اخلي سبعة متان يحوسون يلحقون ارانب. 200 الف شو؟ انت مو تبي تصيد ارانب؟ طلع 50 دينار، قول حق الارنب تعال اعطيك، تعال ييك. ليش صقر ويطير ولويا؟ ليش؟ 6000 دينار تعطيني اياهم الحين، اجيب لك باتمان يصيد لك الارانب. 200 الف صقر ومغطي عينه، ما يدري هو وين اصلا. 170 دينار تعطيني اياهم الحين، اخلي فاشينيستا تسوي صوت صقر. ايش دعوه؟